علمني الوقت مو سهل اثق بالناس، واسد باب على حالي لو صرت محتاج. انا من بير يوسف يا ما اخذت دروس، وعرفت الناس تحترمك اذا حجاج. ناس عيوبها تجملها عفة وذوق، وناس عيوبها مستورة بالمكياج، وناس بكل براءة وكل صراحة تجود، نقية بلا نفاق ومنتجة واخراج، وناس بلا ملحة تريد بس ترضيك، خفيفة بظلها وتحبك بلا ازعاج، وناس اش ما تسوي تذمك بكل سوء، وناس بلا مصالح شايلتك تاج، وناس من الأدب تحمل تراف تروج، وناس من الحقد داخلها كالأمواج، وناس شما رخيت وياها تطمع بيك، سقيمة روح ما ينفع معاها علاج، وناس على العذب تشمر حجر وتروح، إذا تشوفه صعد صاحت عليه حلاج، وناس شقد غثيثة وبيها شوفة حال، ساجنها الغرور ولا تريد فراج، وناس شقد عفيفة برغم ضيم وعوز، بيدر من هلا لو قابلتها فواج. واني بلا دراية بين هذا وذاك، ماخذني الغضب والخجل والأحراج، أتنقل على وضح الخطاوي البيض، محكوم بتأني وماشي على المنهاج، أحسبها عدل واتوكل وما خاف، وما صدق كلام النجم والأبراج، وعلى براس عالي واسكن ويا الغيم، واترك دونهم وادي وجبل وسياج، واترك دونهم وادي وجبل وسياج.